هلا بالفيلم. إذا تذكرون آخر مرة تكلمت عن هالسيب هذا، لعبت كم run وشريته. أوه، عندي فلوس زيادة. يبينا نشتري gun جديد عيل. ولا أقول gun جديد نجربه، إذا حلو حلو، مو حلو مو حلو، بس أنا نحصله يعني. إن شاء الله ما يطلع ass، لأن في مرة شريت chainsaw أو شيء كذي وحده garbage، حتى شلته عشان ما يطلع لي، ما ابي ass weapons. مشكلة كان expensive يعني. Upgrade من اولها. Damage ما يبيله damage. Wow. Okay، احس هالمرة ما راح اسولف وايد. انا اخر مرة كان مشروع tutorial حقكم، فقاعد اشرح most of the stuff اللي قام تصير، بس الحين خلاص كلكم veterans وما داعي اشرح لكم شيء. 3 gun. اوه wow wow. Okay، homes onto enemies، هذا شيء a must حقي. Fires in threes، damn. انا all the way مع هذا. الاغنية تصير حلوة صح؟ اوه my bad. Wow، المقطع حلو وايد، يمكن الشيء الوحيد اللي يخليني احب ال floor الاول. Holy shit. الله الله، what the fuck. Wow wow. كاين 400 ammo، lose half of your maximum ammo. صراحة not a good trade. So لا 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 not a good trade. انت شنو عندك؟ Max ammo، لازم ناخذهم. It's a must ويا هال gun. So راح اخذه من الحين. Boom. اوف، كان يطيح لي ammo. Wow، شكله خوش run. اي no no، عادي عادي عادي. Okay، من راح يطلع لي؟ من ال boss؟ هذا ولك we destroyed اخر مرة. كمان what the fuck. كل هذا عشان قلت انه we destroyed اخر مرة. كذا two على الفاضي. مو مشكلة مو مشكلة. وين ال shop؟ يزيدني شيء؟ لأن full يزيدني. Yes. Wow، عندنا 6 bombs. وين ال hidden room يا شباب؟ Usually يم ال shop صح؟ So boom. اوب، حاشني بعبوس تو. ندوس هني. وين؟ Okay، damage. Yes yes، حد worth 2600. هال gun هذا لازم ما يخلص، هال gun لازم ما يخلص. اوه، شكله it's gonna be an easy ride هالمرة يا شباب. Wow wow. لا، أول شيء نحصل max health، بعدين نروح حق ال mini boss عشان يعطينا ammo. Come on! I'm so dumb يا أخي، so dumb. في range حقه توني العب ما يوصل بعيد. Good to know, good to know. طبعا most of them يذبحون بعض، so okay. Fuck this. Nice. Son of a bitch يا اخي. Money, money is good، صح؟ انا being reckless حيل لان ال gun عجيب. Oh wow, money. Oh, shop, shop. اوه، okay، ال game قاعد يعطيني اللي ابيه، so شكله if I lose هال run يعني سوي لي unsubscribe عادي. اصلا انا barely، what the fuck, what the fuck، يعني انا barely انزل فيديوهات، واللي مسوي لي subscribe اصلا اتوقع يبي music content، ما يبي gaming content، so yeah. Wow. Boom, boom. Wow يا اخي، ال gun عجيب، بس شكله they take so many hits. الغرفة هذه مو friendly حقي. What the fuck. Okay, upgrade. Maybe اذا خذينا damage upgrade maybe. كلهم garbage، ف let's go وياهم. Okay، قبل كل هذا يمكن يفاجئوني. Yeah, garbage boy. Okay, shop. Boom. Damn it، ما عندي enough، ما عندي enough monies. اوه، هذا عادي، هذا اوقف مكاني وادوس. Wow, wowza. Fuck، زين لاحظت. Okay، health ي full الحين. الحين health ي full عقب ما ذبحت ال boss. Presence، منو presence؟ اوه، احب هال boss، احب هال boss. Fuck، كمان كمان كمان، بسرعه بسرعه بسرعه. Oh shit, oh no. يلا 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 يلا. ال gun يا شباب، ال gun. Yeah, yes، ماكو شيء، صح؟ Yeah. Okay، mini boss هني، خلنا نروح. Okay، mini boss يمنا مرة واحدة. اوه اوه اوه، نخش ورا الماي. ما بيطيقني كلش. تو شوية واسوي beat boxing. المهم، oh no, oh no, shit. اوه، الحمد لله، الحمد لله. رمضان جاي، رمضان جاي، فراح اسافر امريكا. لا بس اخ، رمضان جاي. اكتب comment اذا راح تصوم ولا راح تفطر، واذا راح تفطر قول لي شنو راح تاكل بالدار. Teleport ولا هذا؟ Teleport نار، بس let's be honest، كل ما يعني ما اسوي dashes وايد انا، so فناخذ هذا. نروح ال shop. اوه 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 اوه. My ammo ما راح يخلص any time soon، وراح اخذه منك بعدين. So let's go. What the fuck? Die, die شجاع. اي واحد يغني اغاني سبيس تون cancel. ما لي شغل فيكم. اللي يغني اغاني سبيس تون يا cancer، انت cancer. انت اشكالها صايم، اذا تغني اغاني سبيستون انت من الصايمين. كمان كمان my gun مو زين داخل شي. ايه okay اطلع برا. Wow، خلونا waste my ammo على ولا شيء. You know what، ادري ان ال mini boss هني، so خلينا نسوي clear حق الغرف اللي توصلنا حق ال main boss. يمكن نحصل health on the way، بعدين نباري ال mini boss عشان يعطينا bullets. اللي فوق هذول راح يطيحون ولا لا؟ Okay، وي ما اعطوني شيء، مو مهم وايد، انا راح اشتري bullets اصلا. منو انت؟ انت dead، انت dead، انت dead. Okay شباب، هل نبي ندور ال hidden room اصلا؟ لان يعني ما اوه تصدقون نسوي كذي ونسوي كذي. Hidden room كاور. اوه في shop ثاني. Oh no، ما كنت ادري انه في shop ثاني. Maybe عنده good، fuck، maybe عنده good shit. اول شيء wow، حظي زين حظي زين. كم max ammo مالي الحين؟ شلون شيء؟ كا فوق by the way 175. Wow wow، ابي وهم ابي هذا، so طز بهذا. I'll finish باقي الغرف، I'll finish لان حد worth صراحة. Okay بسرعة بسرعة بسرعة. اوه اوه، احنا تحت الماي. My range is garbage تحت الماي. I got hit طبعا. I got hit. I got hit. اوه اوه اوه. Wow wow، they take hits والله، they take hits والله. ال range مالي تحت الماي ass. I guess هذا ال weakness مال ال weapon تحت الماي. تحت الماي يذكرني بشيء هالكلمة تحت الماي. I guess المقابلة اللي واحدة تقول من تحت باطي او شيء كذي. بعدين ما عندي enough اصلا حقه كلش. Okay okay، ال boss مفروض يعطيني صح؟ Yes yes. Okay actually maybe مو yes، actually yes yes، actually maybe مو yes. اوه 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 اوه، كمان يا hit، كمان fuck you زين. ايه تعال تعال الحقني. What the fuck، شل انا غلطان، ما عندي enough. Damn it، ما عندي enough. Yeah whatever. عندي وايد bullets، عندي وايد bullets، عندي وايد bullets. ال boss upgrade، اول شيء upgrade، اول شيء upgrade. Fuck fuck. Okay عادي عادي. Shit يا ال assholes، يا ال assholes انت وياه. Yes. Oh no oh no. Okay عادي عادي، we got. اخذ ال money. كل مشاكل ان اهل ال ship ما ياخذ ال money. طبعا هذا. يلا item drops، يلا وروني ورني يلا. اوه والله صدق money. شوف فوق بسرعة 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 بسرعة. Kill kill kill. God damn. Oh, money زيادة. Wow. Wowza. Jesus. ما احتاجه. بس I sure need the bullets و health. No drops. اللي بعده. Okay. By the way، هذا ال floor قبل، fuck، هذا ال floor قبل الاخير، يعني يعطيكم progress update يعني. Fuck. اوه okay، الغرفة تخرع بس. Health ي 3، health ي 3 يا شباب. I suck ass بال game. Oh my god. Oh my god. Okay، عندك health؟ ماكو health. Oh my god. My only hope in this room has health. تكفى have health. شنو؟ منو؟ What? No. لا. No. Oh my god. No. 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 Oh my god. خسرنا. آخ. Well، على هالخسارة no way أصوم رمضان.